السلام عليكم. الدرس الثالث عبارة عن looping animation، ولكن هذه المرة هنستخدم بلين وليس كيوب أو سيركل. ممكن نذهب إلى design collection ونضيف new plane في السنتر، هكذا بلين scale 5. بقى كده نضيف في edit mode loop cuts عن طريق control W، يكون في subdivision. هنستخدم أول شيء subdivision surface، بقى كده نستخدم displace، طبعا displace هذه المرة يكون cloud، وفي الكلاود ممكن نقول ان strength 0.1. هنضيف بعد كده empty، وهنا الامبتي هيكون عندنا هذا الامبتي هو displacer. هنضيف بعد كده circle هكذا، وفي الامبتي بالنسبة للإمبتي هنضيف كونسترين فولو باس، ده نفس الكلام اللي عملناه المرة اللي فاتت. وأنيميت، لو شفنا دلوقتي بيتحرك البلين، فإذا ممكن نزود هنا طبعا سبديفيجن، خليه وليكن 2 وكنترول دبليو. طيب سموث شيدنج لحد هنا تمام. هنضيف بعد كده أي أوبجكت، ممكن يكون سيركل أو سلندر عفوا، والسلندر عبارة عن 16 سكيل في الزد، وننقل انست هكذا كنترول بي بالبلين عن طريق الفيرتكس. نيجي في الانستنس هنا نقول فيسز، وطبعا نصغر السلندر. عشان نزود السكيل فهنيجي هنا في البلين هكذا، لو عملنا بلاي فنجد ان فيه. طب بالنسبة للسلندر سكيل في الزد 3، سكيل في الزد هكذا. طبعا عشان نعمل رندر هنضيف بس لأي سلندر، هي سلندر واحدة بتكرر، هنضيف لها وليكن هنضيف لها ماتيريال. والرندر نفس الكلام هيكون ممكن فول اتش دي و 30 فريم بير سكند. طبعا ممكن نستخدم ايفي او سايكل زي ما كان. ده كده بالنسبة لللوبنج انيميشن. ممكن الرندر يكون في أي زاوية هكذا. طيب إن شاء الله الدرس القادم هتحدث إزاي نضيف أي custom tree باستخدام M3 add-on.